اليوم الحفلة مع الفرقة الجميلة، خل اعرفكم على الفرقه، تعالوا. حسن عبود عازف الاورج. الاورج. إيه. نعرفك على ما اشوف ما اشوف. نشوف الهجع الهجع الهجع، ابوي اللي كتان بلي او خلاني غصب اغفى، وذا يوم الخميس يصير ابد ما ننام بالغرفة. ابو كامل كبار زوجه او خليني فرح بيومه، واذا امي تسمع تصيح تجود شقق قلوبه. الهجع الهجع الهجع. يا ابو الخشبة. اي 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 اي. اليوم الحفلة مع الفرقة الجميلة، خل اعرفكم على الفرقة، تعالوا. حسن عبود عازف الاورج. الاورج. إيه. نعرفك على ما اشوف ما اشوف.